السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ معكم أحمد. اليوم وياي مصطفى، راح نلعب وياكم SkyWars. اهلا اهلا شباب، اهلا. واريد هذا المقطع توصلونه الى 20 like، اريد اشوفكم تقدرون لو لا. يلا خلنا نبدي. تعال هذا. هذا دوس، دخلت انت؟ اي. عفوا، دخلني. خلنا نوقف هاي صح. دخلت. ايه، وانا كنت لا كنت بس انا وياك بال game. كم ما جواه اليوم؟ آه. جلد اليوم. شباب، بالاخير مقطع نسوي تحدي باركور بهذا. باركور. هذا نشوف هو الفيديو. يفوز، اللي يفوز يعني هو يربح. ناخذ لنا هذا، ناخذ ال block في لنا نبني طريق ونروح ندعس هذا ال noob. السلام عليكم. بس خلينا نبدي. شباب، نشروا المقطع حتى مثل ما قلت لكم خلنا نوصل 20 like. شباب، ترى المقطع اللي نشرته ما وصل 20 like، ليش؟ ما سلسلة ماينكرافت يعني واحد؟ ما هذا. لك كان ويانا واحد لو انت هذا. كيف نصندق هنا؟ ها. إيه! آه. لا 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 لا، ما يصير ما يصير ما يصير، والله ما يصير ما يصير. تعدتنا لك، لا ما يصير احمد، ما يصير والله ما يصير. ارجع كمل. ادخل. خايف. نروح. خاف وقعني. ها، ما يعطيك. ايه فزنا، جل جل جل. آه. فزنا، إيه. فزنا. يلا تعال ادخل game ثاني. إيه، ادخل هذا. دخلت؟ لا، لا ادوس ولا ادوس، تعال. وين كنت داخل؟ هذا وين هذا؟ هذا انت؟ أنا. ايه. مو انت داخل اثنين. دخلت انا. بس انا يمكن لقلقت. لا، ما لك، هي يبغى ادوس، يبغى ادوس. قرب قرب بس. ايه، هو هذا معه. وانا كنت على اثنين، اول شي team. إيه؟ يعني اربع اصابع؟ ما نتيم، خاف ناخذنا ban. ما اعرف، انا اعطيني مسافة. طلعني مسافة. شباب، الحلقة الجاية هسه هاي يا الحلقة الجاية. إيه، هسه شوي وافتح فيديو، خليني اخلص احمد جيمر وافتح. ناخذ هذا، نلبس دروعة، ذا بسرعة يكسرون، بس على الأقل أحسن من الجلد. واحد يمكن منه طلع. ما صح هذيك. ما أدري وينه. هذاك واحد بالنص، حتى ناخذ واحد بالنص. يلا. تروح الدرن؟ اي هذا. كنا حجلك نفس ما جلدتك سوا. خلصنا، ما عندك شيء؟ خاف عند ابوه. كمل كمل، لو عند ابوه طقك من زمان. لا تطفر لا تطفر، اطفر هسه. طق طق طق، جلده جلده جلده، تقدر تقدر، كفو والله كفو. لا لا. اخ لا، يلا افتح هذا. هاي شباب، عقب ما خلص احمد من ال game، لا تخاف احمد. هذا. يا sorry، دخلك؟ لا. دخلوني رد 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 رد. لكن دخلنا بس بلاقي هسه شوي نغني. والله لسه ما دخلك إيه. باثنين. إيه، انا ولد 17 دقيقة. يا ابني يلا. وانا كنت شنو اللي block فوقنا؟ ماشي ما بيشرب. هذا اخر game ها؟ لا بعد game. بعد game. يلا هذا رق. نبجينا عندنا ناخذه. ولا. اريد اسهم عندي بو صندوق واحد هو؟ اكو اثنين شباب. إيه. صندوق وين ما يعني. يدري اكو صندوق جوا. وين؟ وين يدري؟ هناك جوا جوا. انا ما أدري. ما تدري؟ هاي. والله. بس افتح ضوء، افتح ضوء، شي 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 من فوق ما شاء الله، بس تشيل يصير ضوء. اي هاي هناك صندوق شباب ما يدري. زين. ونحط لكم رابط ال server بالوصف. server live ماله. شنو رابط؟ ما فيه اليوم. ولا تنسوا تشتركون بقناة مصطفى. وصلوا. اريدكم تفجرون مقطع لايكات. وصلوا مقطع، وصلوا قناة 50 مشترك، ما ابغى شيء. راح توصل ايه. لقيت شو هذا؟ لقيت ليش هذا بعد؟ فونتنا ضعيف. شباب اذا واحد صار عنده هاشتاج ليش هاي؟ حتى انا مسوي هيك قبل شوي شيل هي، حتى انا ما شلت. لا. سوي درج. عاد. شوف انا باخذ البلاكات. ايه ماشي، عندي فيها. لازم تصعدون شوي شوي، اذا طاير راح يعلق عندكم لاج. هاي بس انت ضعيف، انت قوي يصعد. لا مثل شو مثل. لا. اكو واحد هنا، تعال. بس بخريطة. احمد، احمد، تعال تعال، نصير team. وين انت؟ تعال بالنص. وين النص؟ وين؟ شوف. هذا؟ نص، إيه. نص نص. شباب، اذا تريدون بعد ما نصير team قولوا لنا. يلا. لا، مش هذاك لو لا؟ إيه، يمكن هذاك، بعد ماكو غيره. ولا كنت. هذا واحد هنا، تعال. راح اجي وانا. انت مو حلوة بال team، بس يلا خلنا نعمل هذا هسه، خاف وقعنا، خاف ابني ويجيني. يلا. اي الله. هذا يمكن الوسط. استنى، راح اي هذا، انت وينك؟ قلت ياسهم. طلع اكو واحد يمك، ما شلون لابس دروعك؟ ذاك انت؟ ايه ذاك انا، تعال. ابني، تعال ابني ابني ابني، تعال، شي اكو واحد هناك، تعال ابني. هاي طيخة، ما اطيح على هاي. ما اطيح، ما اطيح، امشي امشي امشي، ما اطيح، انا اركض، انا اركض. خاف نوقف، اكل، ايش فيك؟ ما تاكل، خاف يجيني هذاك. عندي ابوه. عندك؟ عندك سم؟ اي، وانت؟ انا بس اودي ابوه، خلنا ندور الصناديق. اعطيني اسهم، عندي بس 6، حتى من انكتل انا بقتلك بال bow. طبعا شباب، من اقتل هذاك الولد نرجع اقتل مصطفى. أبغى تغذيته. كاف كاف الزبنة، كاف كاف. وين هو؟ وين هو؟ ها؟ يسار، امشي امشي وراه. وينك؟ لا تطيح، لا تطيح، دبال. انت جيت؟ لا لا. شوي شوي ترى. أسهم. طاح الله كسر؟ الله كسر. خلاص. دقيقة. يلا أنا؟ أنا. بسرعة لأنه مش عارفة. طلعنا من السيارة. حل المشكلة شباب وارجع لكم. أنا. شباب، اعتذر شباب، فصل عندي النت، نت ضعيف عندي كلش كلش ضعيف. هسه راح نلعب باركور. إيه، راح نلعب باركور وننهي المقطع. يلا تعال احمد، سباق باركور، يعني مو تسرع، يلا يوصل اول واحد والفايز، مو لازم في الشارع. بس عبرته قبل شوي. بالبداية سطح انا. والله رجل اطيح منه. هبا. خلص الماينكرافت، خلاص صوتي يزعجكم. لا. طاح احمد. ارجع اكمل بعد مرة واحدة. مرتين اكثر. مرة كاف عليه. اي مرة. هي مرتين كل واحد. لا خسر خسر مرة. مين؟ ما نوصل البلاكور. يلا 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 يلا. ادري هسه اجي اغلبك. ما لك ترى، سؤال تتبع. ولا مرة قلنا. لا لا، ما. لا لا لا. خاف اطيح وارجع عاد توصل بعيد، لا ما ابي. يلا يلا يلا، عادي العب، بس انا بس اجي العب وراك. اي عادي تبوي. هاي وصلنا يا شباب، شوي وقفت المقطع، لا عجبكم كل ساعة انزل بردة. يلا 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 يلا. وينك؟ وصلت لحد السفينة، راح اطيح. طحت، لا. طحت؟ لا، انت وين بالسفينة؟ شنو اكو؟ اذا وصلت بدام كتبوا لي بالتعليق اذا انتم تقدروا تشوفونها، اجيها ما اجي انا. وصلت لهاي. صارت فيها؟ مين؟ من طريق، من اتجاه، من اكو درج، خاف نطيح راسا من قشمر الدرج. والله روح من هيك على الثلج، على الثلج طلعت احمد. وكل صغير. يلا خلينا نكمل. ليش طحت؟ طحت. ما بعدني. والله وصلنا نهاية. يلا شباب، وصلنا إلى نهاية المقطع، لا تنسوا لايك واشتراك بالقناة إذا حبيتوا السلسلة، واشتركوا بقناة مصطفى. تقول رابطها بالوصف. ايه، واريد توصلون 20 like مثل ما قلت لكم. ومع السلامة. لايكات هسه.